Thanks to our military and our allies and the brave fighters of Afghanistan, the Taliban regime is coming to an end. قبل 20 عاما من اليوم ظهر الرئيس الأمريكي جورج بوش الابن ليقول تلك الكلمات معلنا نهاية طالبان، ذلك بعد أشهر من الحرب التي أطلقها ضدهم. إلا أن تصريح بوش هذا تحول لمادة للسخرية اليوم، فقد عادت طالبان لكابول لترفع علمها وتطيح بالحكومة التي دعمها بنفسه، وهذه المرة بشكل مختلف. فقد غمرت وسائل الإعلام ومواقع التواصل صوراً وفيديوهات من عاصمة الأفغان لا تظهر مشاهد عنف أو قتل وتنكيل، بل هي لعناصر من الحركة يلعبون في ألعاب الأطفال ويتدافعون بسيارات صغيرة وهم يضحكون، وأخرى لمسلحين آخرين يمارسون الرياضة في قصر الرئيس. فشلت نبوءة بوش وصعدت طالبان من جديد. فمن هو عراب الحرب العراقية والأفغانية والرئيس المحارب كما يصفه الأمريكيين؟ ارتكب المجرم الأرعن بوش الصغير هو وأعوانه جريمته التي كان يتوعد بها العراق والإنسانية. ولد بوش الصغير في مدينة نيو هيفن الأمريكية في 7 من يوليو عام 1946 ليكون الابن الأكبر للرئيس الأمريكي الأسبق جورج بوش الأب، ويترعرع في بيئة سياسية خالصة. فقد عاش أغلب طفولته في ولاية تكساس بحكم عمل والده. والمعلومة الغريبة عن جورج بوش بأن أصوله ليست أمريكية، بل له أصول متعددة إنجليزية وألمانية وإيرلندية وفرنسية وإسكتلندية. في العام 1964 تخرج بوش من المدرسة الثانوية ليلتحق بجامعة بيل ويتخرج بشهادة تاريخ، ثم التحق بجامعة هارفورد ليحصل على ماجستير بإدارة الأعمال. لكن تلك النجاحات والتفوق لم تكن الوحيدة في حياة بوش الصغير، فقد أدمن على شرب الكحول لسنوات طويلة ولم يتخلص منه إلا بمساعدة زوجته لورا. كما عرف بأنه عاش علاقة متوترة مع والده في شبابه، وذلك بسبب آرائه السياسية وفشله العملي. ورغم ذلك كتب سيرته بشكل مختلف عما توقعه الجميع. رئيس ابن رئيس. عام 1988 انتقل بوش مع والده للعاصمة واشنطن، وذلك لدعم والده في حملته الانتخابية لرئاسة البلاد. وبعد نجاح والده بالانتخابات عاد لتكساس واندمج مع العامة بشكل قوي، واتسعت شعبيته تدريجيا، ثم اشترى أسهم بفريق تكساس رينجرز وبات مديرا عاما للفريق ل5 سنوات، كما ظهر أكثر نضجا وحنكة في السياسة. ففي العام 1994 ترشح لتولي منصب حاكم تكساس، وركز حينها على التعليم والأمن العام في الولاية. ورغم مواجهته لآن ريتشاردز التي كانت حاكمة سابقة، لكنه نجح بالانتخابات بنسبة تفوق 53% من الأصوات. وقد أوفى بوش بوعوده، فشهدت الولاية تطورا كبيرا في التعليم، الأمر الذي أدى لإعادة انتخابه لولاية جديدة عام 1998، مما زاد الأضواء حوله بشكل هائل مع ارتفاع كبير بالشعبية، خصوصا في يونيو من العام 2000 عندما طالب سكان تكساس أن يساعدوا الفقراء في يوم يسوع المسيح، لتكون تلك الحادثة أول ربط من بوش بين السياسة والدين. وفي ذات الوقت دافع لسكان تكساس لانتخابه إلى البيت الأبيض. في العام 2000 كانت كل الأضواء موجهة نحو جورج بوش، خصوصا بعد نجاحه الباهر في ولاية تكساس، وحينها كان الجميع متأكدا بأنه الأوفر حظا من الحزب الجمهوري. وكان بوش قد جهز لتلك اللحظة قبل ذلك بأعوام، حيث شكل مجموعة من المستشارين في مختلف المجالات، كانت من بينهم كونداليزا رايس. ومن خلال الخبرات التي ضمها فريقه نجح بوش باكتساح كافة منافسيه من الحزب الجمهوري، ومن ثم ترشح رسميا للرئاسة ليدخل الانتخابات بالكثير من الوعود للأمريكيين، كان على رأسها منع زواج المثليين والعديد من التعديلات، الأمر الذي أدى لنجاحه بالانتخابات على حسب المرشح الديمقراطي آل غور.
لينصب بشكل رسمي في 20 من يناير عام 2001، وبقي في المنصب حتى العام 2009 مع الكثير من الحروب والجدل. المحارب الأمريكي. الرئيس الذي وضع خطوطا عريضة في جدول أعماله لم يلحق أن ينفذها كلها بسرعة، فعقب 8 أشهر من حكمه وقعت الحادثة التي غيرت وجه العالم والشرق الأوسط خصوصا. فقد شهدت الولايات المتحدة الأمريكية أحداث 11 من سبتمبر عام 2001، والتي خلفت بعدها الكثير والكثير من الخراب. فقد خرج بوش ليعلن ما أسماه الحرب العالمية على الإرهاب، وكانت البداية من أفغانستان بهدف الإطاحة بحكم طالبان والقاعدة. فقد دخلت قواته كابول في أكتوبر من ذات العام، وذلك بالتعاون مع القوات البريطانية، وكان الهدف اجتثاث القاعدة بشكل كامل وإسقاط حكم طالبان الحاضن لها. ورغم تنفيذ الهدف الثاني، لكن الهدف الأول بقي مجرد انتصارات صغيرة، واستمر تنظيم القاعدة ومعه طالبان بالوجود على الأرض. وجاءت النتيجة اليوم بعودة طالبان للحكم. في ذات العام أطلق بوش مصطلح محور الشر، والذي ضم كل من العراق وإيران وكوريا الشمالية. وبالفعل هاجم بوش العراق عام 2003، وذلك من ضمن الحرب على الإرهاب، ما أدى لسقوط نظام صدام حسين ومن ثم إعدامه بعد سنوات تحت عنوان عملية الحرية الدائمة للعراق. إلا أنها في الواقع أدخلت البلاد في دوامة من الحرب والصراعات المستمرة حتى اليوم، ومنحت إيران فرصة للتدخل أكثر في العراق، لتكون تلك الحرب هي الحرب الثانية للرئيس الأمريكي جورج بوش. أما كوريا الشمالية فاختلف الوضع معها، حيث اكتفى بوش بالتصريحات ضدها، ونجح مع عدد من الدول الحليفة لواشنطن بتجميد أرصدة مصرفية ضخمة لها في عدة دول. كما اتفق معها بوساطة الصين على تفكيك والكشف الكامل عن برنامجها النووي عام 2007، وهو الأمر الذي لم يتم على أرض الواقع حتى اليوم. ولا تزال كوريا الشمالية تطور ترسانتها النووية بشكل مستمر، ورغم تصنيفها إيران في محور الشر العالمي واعتبارها من ضمن أبرز الدول الراعية للإرهاب، إلا أنها لم تتضرر كثيرا في فترة حكمه، وطالتها بعض العقوبات التي أزيلت فيما بعد، ليسجل في تاريخ بوش بأنه الرئيس الذي أشعل حربين. ويصفه بعض الأمريكيين بأنه الرئيس الذي استعاد هيبة بلادهم، وذلك بمواجهة العملاق الخارج من أنقاض الاتحاد السوفيتي روسيا، فيما وقف معارضوه منذ اليوم الأول ضد كل تلك الحروب، ولا يزالون حتى اليوم يصفونها بالحروب العبثية التي لم تجلب لواشنطن سوى الخسائر المادية والبشرية، وفي ذات الوقت لم تحقق أهدافها تماما. إهانة واختفاء عن الأضواء. الرئيس الذي رسم مسيرته عبر جنازير الدبابات، وكان رأس الحربة في إسقاط نظام صدام حسين في العراق، صاحب الشعبية الواسعة والمواقف المثيرة للجدل، أنهى مسيرته بمشهد لن ينساه العالم للأبد. ففي 14 من ديسمبر عام 2008، وخلال مؤتمر جمعه برئيس الوزراء العراقي نور المالكي، تلقى بوش رشقة بحذاء الصحفي العراقي منتصر الزيدي، لتكون صورة ضربه بالحذاء المشهد الأخير الذي يسجل في مسيرته، حيث دخل بعدها الانتخابات ليخسر أمام المرشح الديمقراطي باراك أوباما، وعاد بعدها مع عائلته إلى تكساس، وبات ظهوره الإعلامي قليلا للغاية حتى أعلن عن مذكراته وكتابه الجديد. ومن ثم ظهر وهو يذرف الدموع في جنازة والده جورج بوش الأب. انتهت حقبة بوش بصورة لن ينساها العالم، ولا تزال آثار حكمه حاضرة حتى اليوم. وما بين المعارضين والمحبين يبقى بوش الرئيس صاحب الحروب المفاجئة ومطلق رصاصة الحرب على الإرهاب التي لم تنتهي حتى اليوم.